السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ لاباس؟ غاية ان شاء الله نلقاكم في هذا الفيديو في احسن حال. خواتاتي، كما راكم تشوفوا جات واحد الهدية الميلود هداوها له، راه يقرا في القران وراه يكمل في ختم القران. راه جاته هديه كما راكم تشوفوا، جاه مصحف وجاه ال porte قران، هذا الاخر تاع القران اللي تحط فيه الكتاب تاع القران. فرح بغى يطير. كما راكم تشوفوا راني شاركته مع خواتاتي، شباب بزاف. كاينه خزنه، درج يتحط فيه كتاب القران كما راكم تشوفوا، ومين تبغي تقري القران تحطيه فوق هاد ال porte تاع القران. تبارك الله وما شاء الله، وهديه جميلة. مكاش كيما القران الكريم وحفظ القران الكريم شيرات، حاجة شابه. ونقول لولدي بصحتك العقوبة ختم القران، جاي شباب وجاي حاجة روعه. هذا هو كتاب القرآن اللي يحفظه، تبارك الله ما شاء الله. قلت له العقوبة الحجة ولا عمرة إن شاء الله، والله يكمل لولدي ما هو متمني إن شاء الله. وكما راكم تشوفوا نط درت المبسس بسس الشيرات. باغي نقول لكم على واحد السر شباب شباب شباب. انا خطره يجيني خطره ما يجينيش المبسس، ما نكذبش عليكم، بصح في راحة روحي درت هاد المبسس، قلت ندخل فيه زوج مكونات هما اللي داروه لي طري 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 شباب شباب شباب. والعسل مين عسلته كي شغل تعسل facilement شيرات، جا شباب. لصحاباتي وخواتاتي ن partager معاكم، وفات فيا راح لي المقطع تاع les ingrédients. راني نقول لكم ديروا سميد moyen وديروا فيه زيت، كاس زيت خلطوه بالزيت والسمن ولا زيت ودهان دايب، خلطوا العجينة تاعكم وديروا نص مغرف la levure ونص مغرف خمارة تاع الخبز، وتلموا. مين تلموه تقطبوه تقطعوه ب les porte-pièces تاع كاس ولا تاع طابع ولا، وتقلوه كيما راكم تشوفوا. انايا النص قليته وعسلته والنص درته في الطاجين. شوفوا الشيرات، اقسم بالله يا شيرات وما تسالوني حلف، جاي يدوب في الفم هذا المبسس. لا راكي باغية ديريه مقروط ديريه بالتمر، ولا راكي باغية ديريه مبسس ديريه، جاي يهبل. راكم تشوفوا جا مشرب مشرب بالعسل، جا شباب. هذا الابيض تاع الطاجين وهذا تاع المقله، ورققته شيرات، انا ما غلطتهش المبسس، ما نبغيش غليظ، درته رقيق جاي يهبل. راكم تشوفوا نصه راه يتعسل في الطبسي ونصه راني دايرته في قابصه. رانا رايحين نشربوا قهوة على شط البحر. شيرات قالوا لي ماما فطرنا ايا وريحنا شوية في الدار خمنا، ومن بعد جيت هاود انا وبناتي حنا البحر. الشيرات حنا غير في رزيو غير قدامنا، 3 milles في الطرولي وانتي وصلتي للبحر. رحنا دينا انفال وهبه عيشه، وجيت رايحة انا وبناتي، وصلنا مول الدار تال تحت لل centre-ville. ايوا رانا داخلين على ال jardin، عجبتنا شابه، فيها الاشجار فيها النخيل فيها. قلت والله العظيم من كثرة الشيرات اللي عجبتني قلت والله نصورها وندي منها مقتطفات ونوريكم حديقة جاية صغيرة وشابه. رانا وصلنا للشاطئ، راكم تشوفوا هذا الشاطئ حنا فيه السكاني، فيه جاي اللي يعرفوا في رزيو جاي في ال Cap، هادي يعيطوا لها هاد الفيلات سموه الراية، فيه الفيلات فيه منا نهودو للبحر كما راكم تشوفوا. كاينين فيلات للكراء، كاينين حوايج شابين كما راكم تشوفوا. رانا هاودين حبه حبه، وعجبني هذا الزهور وهذه الشجرة. هذه شيرات في حوش اختي. هذا هنا الشيخ يسكن، راكم تشوفوا ولا راهي تشوف فيه اختي، راهي في فرنسا. هذه الشجرة تاع الشيخه، وهذاك تاني une plante شابه. ايا مين جينا هاودين كيما هكا راكم تشوفوا هذه بلاج تعجبني بزاف. من حيت جينا سكننا في زيت تعجبني هاد la plage. نجي ناس محترمين يقادروك، جوارين اختي زعما تبارك الله ما شاء الله. نجي انا وبناتي هاي عايشه ووهيبه وانفال، يجوا نقعدوا هنايا نتقهواو، شي خطرات نجيبو حشانه نتعشاو هنايا. كاع كيما نقولوا حنايا الليل، كاع يجي الليل في هذا البحر وما تخافيش، خاطش الجوارين اختي ويعرفونا وتبارك الله. جبنا شيرات يعرفوا يبغوا تشيواوا، جبنا الكاطو، جبنا المبسس كما تشوفوا. البحر شي يليق له هي ال beignets، ولا يليق له les donuts، ولا يليق له مبسس. انا نبغي ما نبغيش الكاطويات وما نبغيش هذوك ال pâtisseries، نبغي هاد الصوالح كما راكم تشوفوا. هذا هو المنظر تاع البحر. قلت والله العظيم نضرب تحويسه بخواتاتي، كاين اللي راهي تخرج، كاين اللي ماهيش تخرج. نبارطاجي معاكم نهاري ونبارطاجي معاكم خرجتي للبحر كما راكم تشوفوا الشيرات. تحويسه من دياركم. هذه هي اختكم فاطمة راهي تصور فيا. عايشه قالت لي ماما نصورك وانتيا تتمشي فوق الروشيات. هاد حنايا ما عندناش شاطئ في رزيو تاع رملة، كاين رملة في الكاب، تاع رملة في الكاب. ومين جيت من البحر عشية قالت لي شيرات ما راه باقيين بوزلوف، ما درتيناش بوزلوف. جبدته قضبته غليته بالبصل والجويه ودرت له la sauce كما راكم تشوفوا. سمحوا لي الشيرات خواتاتي. وغليته هو والحمص، نقيته ايا وجدت له la sauce، درت فيها الفلفله حمراء، درت الحور، درت جوا، درت la sauce، درت الطوماطيس concentrée. سمحوا لي الشيرات راح لي المقطع تاع les ingrédients. شوفوا طاب مسيسه، طاب الشباب. ودرت له la sauce. من تقلت la sauce فرغت البوزلوف تاعي ووجدته ودرته فوق طاولة. راميش باغي ياكلو، جا عسل الشيرات. وشهيت خواتاتي في الجنة. وين عجبكم الفيديو الشيرات ما تبخلونيش بال partage و les j'aime، راكم باخليني بزاف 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 les partages خواتاتي. ايا bye bye، نسلم عليكم ونبغيكم بزاف بزاف. مع السلامة.